السلام عليكم الشباب، كي دايرين؟ بخير الحمد لله. نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. كل واحد داخل دارو ما كيخرج، بقى في دارك على نتمناو هاد الجائحة تمر بدون خسائر. خصنا نلتزمو التعليمات اللي كاينه عند السلطات. خصنا نبقاو في ديورنا، وحنا غنجيبو لكم اسيدي لا فورماسيون حتى عندكم في الدار، ونتمنى الله يكون الخير، وهاد الفترة الاستثنائية ما تدومش. دونك نبداو اسيدي هذاك الموديول ديال الشوفاج اللي كنا ولا الالكتروثيرمي. كنا وقفنا في لاباج 14، ونتمنى كلشي الله يرضي عليكم، كلشي يكون منتبه ويكون مركز. راه غندير دي فيديو غنبدا نقطعهم لينا باش يكونوا ساهلين في الترانسفير. غندير 5 دقائق هكذاك 6 دقائق ونقطع، ومن بعد غنشوف الرياكسيون ديالكم بيان سور. ونطوندو واقيلا كاينه واحد لابليكاسيون اخرى اللي هي بلوز افيكاس، غنقدر نبداو فيها السيمانه الجايه. غنشوفوا الا خدمت لينا مع لي تكنيسيان، مع تيمي تكنيسيان ديال الالكتريسيتي، راه غنعملوها نديروها معكم حتى نتوما. دونك لو شوفاج الكتريك هنايا غندوزو لشابيتر اخر اللي فيه لو تيب دو شوفاج الكتريك ديريكت و انديريكت. Tout d'abord, la définition du chauffage électrique, système de production de chaleur à partir de l'énergie électrique. La fonction repose sur la constatation suivante. Toute pièce métallique traversée par un courant s'échauffe, et donc dégage de la chaleur. Ce phénomène par lequel l'énergie électrique se transforme en énergie calorifique est connu sous l'effet Joule. Il existe plusieurs systèmes de chauffage électrique qui utilisent cette chaleur émise. Les différents procédés sont décrits ici après. Donc, le chauffage électrique direct. Le chauffage électrique direct qui utilise immédiatement la chaleur obtenue par la transformation de l'énergie électrique à n'importe quel moment du jour ou de la nuit. On distingue 3 types d'appareils de chauffage direct: le convecteur, le plafond chauffant, les panneaux radiants. Donc, le convecteur هو داك ريزيستونس شوفونت اللي داك الرادياتور اللي كنديرو ليه كاين فيه شي تقابيم مثقوب هنايا في لاغوش يا دروات. دونك عنده كيدخل الهواء البارد وكيخرج الهواء السخون. كاين لي سيستيم دو شوفاج بلافون شوفون. كاين دي ريزيستونس كيتركبوا في البلافون، هادو بيان سور في اوروبا، في البلاصه في الاماكن اللي فيهم البروده الشديده بحال الجو ديال اوروبا. في الشوفاج في البلافون ديالهم كيديروا دي ريزيستونس شوفونت ولا دي كتسمى البلافون شوفون. كاين لي بانو غاديون. هادو لي بانو سوسون دي سيستيم دو شوفاج اللي كيطلقوا لا غادياسيون، كيطلقوا اشعاع اللي كيسخن المحيط ديالو. Le chauffage électrique indirect. Ce type de chauffage permet de produire et de stocker la chaleur pendant les heures de l'électricité, et la moins chère est de restituer cette chaleur pendant la journée. Et les deux principaux dispositifs de chauffage indirect sont le radiateur accumulateur et le plancher chauffant. Donc, ce sont les appareils qui sont de chauffage indirect. Ce sont des chauffages qui stockent la chaleur. On chauffe des applications qui mettent كنا هضرنا على ديك الطاريفيكاسيون ديال الانرجي الكتريك. قلنا بان كاين طريف اور كروز اور بلان اي انسي سويت. دونك لو شوفاج كما كتعرفوا راه كيستهلك بزاف ديال الطاقه الكهربائيه. دونك اش كيديروا ما كيخدموش في الوقيته ديال فاش كيكون الضوء غالي، كيخدموه في الوقيته فاش كيكون الضوء رخيص كروز، وكيستوكي هذيك لا شالور باش يغيستيتويها، باش يعطيها لنا. مثلا كتعرفوا مثلا كاين دي سيستيم دو شوفاج اللي فيهم سيستيم دو بريك، ريزيستونس شوفونت دايره بها دي بريك. هذوك لي بريك سو سون دي شي حجار اللي هما كيحتفظوا بالحراره. ملي كيسخنوا
كيخصهم واحد المده باش يبردوا. دونك كنسخنوهم حنايا في الوقيته فاش كيكون الضو رخيص، كنخدموا هذيك ريزيستونس كيحتفظوا بهذيك الحراره طول النهار. كيعطيها لنا دوك لو سيستيم دو ستوكاج دو لينيرجي. عاوتاني الشوفو حتى هما فيهم هذاك لو سيستيم كيغارديو لا طومبيراتور. كاين ليزولاسيون تيرميك بين داك البلاصه فين كاين على داك البرميل فاش كيكون الماء من الداخل. كاين واحد ليزولاسيون بينه وبين ليكستيريور بار دي ماتيريو ايزولون، الصوفا انسي سويت. كيكونوا كيعزلوا داك الماء اللي كيسخن، كيغاردي هذيك السخونيه واحد المده طويله، اولا باش نستعملوها بالنهار فاش كيكون الضو غالي. ابليكاسيون دوميستيك. دونك هنا كاين انواع ديال الشوفاج اللي شفناها ديريكت و انديريكت. ديريكت و انديريكت غنشوفوا دابا هاد لي زاباري اون ديتاي. كاين لو كونفيكتور و رادياتور الكتريك. ابليكاسيون دوميستيك دو شوفاج بار ريزيستانس. لو كونفيكتور و رادياتور الكتريك هو هذا، شوفوا الصوره ديالو هو هذاك لو كونفيكتور اللي هو كيستعمل هذاك الشوفاج ديريكت. هنا عندي هاد البلاصه هادي كيدخل لونطري لير فري، الهواء البارد. كاين واحد لاكري هنايا، واحد الشبكه اللي هي كتخلي الهواء يدخل فاسيلمون. هنا عندي واحد لا ريزيستانس الكتريك هي اللي عندها الاليمونطاسيون ديالها كتخدم 220 فولت، كتسخن كيدخل الهواء البارد. وهنايا كاين عاوتاني واحد لاكري فرونطال فاش كيخرج الهواء السخون. تعرفوا ديما الهواء ملي كيسخن راه كيطلع الفوق، الهواء كيسخن كيطلع. دونك ديما لو باساج ديال النار كيكون من تحت للفوق. هنايا كري كاين هنايا كيسون ميتاليك. دونك الغلاف ديال الرادياتور او الكونفيكتور سكون ابيل لو كونفيكتور هو هذا اللي هو كيستعمل هذا لو سيستيم دو شوفاج ديريكت. يعني كنسخنوا الهواء او لير ديريكتومون بار لا ريزيستانس، اتصال مباشر ديال الهواء مع سميتو باش يعطينا لير اللي هو الشو بور شوفي بيان سور لا بيس ولا الدار. الشيما فونكسيون دو كونفيكتور. هنا عندكم لا ديفينيسيون ديال الكونفيكتور رادياتور و رادياتور الكتريك. اباري دو شوفاج كونستيتوي دان كيسون ميتاليك. دونك لي كونستيتيون ديالو des résistances placées à la base du cuisson, réchauffant l'air environnant, et ainsi de suite. Donc, le système de radiation, de régulation électronique permet d'optimiser. Bien sûr, qu'il confie un système de régulation électronique. On a un thermostat ou un commutateur pour نقص حرارة ولا نزيدها. يعني كنقص هذيك لا طونسيون اللي كتوصل لا ريزيستانس ولا كنزيدها. يقدر يكون فيها ان فونتيلاتور هو il existe également des convecteurs soufflants ventilo convecteur équipé d'un ventilateur mécanique, turbine qui accélère la circulation de l'air. لان هنايا هذا كتكون سيركيلاسيون نورمال عاديه، ولكن يقدر يكون هنا واحد الفونتيلاتور اللي كيجر الهواء من تحت للفوق وكيسخن بار الكونتاكت ديالو مع هنا عندي كونفيكتور مورال. هذا سي ان كونفيكتور كيلصق مع الحيط. ها هما لي ريزيستانس. دونك كاسيت دو بروغراماسيون كان بروغرامي فيه نتا يخدم يمتى ما غاديش يخدم انسي سويت. بروغراماتور اللي شفنا هذيك في لي ريزو باس طونسيون، هذوك لي زاباراي ديكونومي دينيرجي، دوك لي بروغراماتور اللي فيهم هذوك السنينات. كونيكتور بلانت. دونك هذا سي انستالاسيون فين كيدوز الاليمونطاسيون دو كونفيكتور. هنا عندي الكونفيكتور سوفلون، هذا اللي فيه هذاك الفونتيلاتور هو هذا غري دو سوفلاج. هنا كيسوفلي هذاك الهواء هنايا. هنا كان التيرموستا مع المينيتري كنريكلو شحال فاش غيخدم شحال فاش غيسكت. وهنا التيرموستا اللي كيسكت الاليمونطاسيون الى وصلت واحد السخونيه معينه. سي ان كونتاكت اللي كيقطع على لا ريزيستانس الى وصلت واحد درجه حراره معينه.